نشوف اخواتنا في المغرب نبكي، قلبي يوجعني. علاش؟ خاطر انت عندك اراده، الموجودة الارادة السياسيه. الجمعية نشرف انا عليها في النادي الدولي للاعلام الرياضي، قلت لهم نطلبوا زيارة للمنشات الرياضية نتاع المغرب، خلينا نشوفوا شنو هالسر نتاع الناس هذوما. خلينا نتعلموا. خلينا نتعلموا، ما عنديش complexe انا. علاش نا complexé ولينا؟ شنو المشكل؟ احنا مشكلتنا المشكل وين؟ مشكلتنا نتكلموا وما نخدموش. صحيت. احنا نحكيو برشا، نحلموا برشا، تطبيق في ارض الواقع ما فما حتى. تقسم بين أربعة وخمسة أطراف، تنجمش تلقى منشآت. معناها وزارة الشباب والرياضة هي تبرمج، وزارة التجهيز هي تبني، وزارة المالية هي تمول، والبلدية هي تكمل. يعني مسلسل مكسيكي. اليوم كي نشوفوا المغرب نقارنوا بروحنا بالمغرب. المغرب فوزي لقجع هو في الكرة وهو النائب في الدولة، يصحح برا اعملوا تيرانات. اليوم برشا عباد تلوم وتحب معناها تحط المشكلة هذه في سلطة الاشراف وزارة الشباب والرياضه. وصحيح، خاطر وزارة الشباب والرياضة هي تبرمج فقط. انا كوزير رياضة ننسق مع نظيري وزير التجهيز، وانت تنسق مع الوزير المعني بالامر، ونخرجوا مع بعضنا حل واحد. اما مش كل واحد نجردوه من مسؤوليته. وهنا عندنا ملاعب شبيهه تصلح كان لرعاة البقر، سامحني حاشاكم، ما عندناش ملاعب. انا كي نشوف اخواتنا في المغرب نبكي، قلبي يوجعني. علاش؟ خاطر انت عندك اراده، الموجودة الارادة السياسيه، عندك اعلى هرم في السلطه، ربي يطول في عمره، موجود وديما يدفع نحو الامام. عندك مسؤولين يحبوا البيروات، يحبوا ال confort. شفنا في الامتار الاخيرة زادت كشفت الاعوار نتاع المنشات الرياضية في تونس، شفنا شنو اللي صار، شفنا العيوب الكل ظهرت. رئيس جمهورية بطل terrain بيدو ومسؤولين ما فماش. اليوم نعم للارادة السياسية متوفره، اما يلزم زاد رئيس جمهورية مش قمره بتشد على الدنيا الكل، يلزم مكرم اللقام. انت في ال poste بتاعك تقوم بواجبك، انا نقوم بواجبي، سي عدنان عنده مسؤولية يقوم بواجبه، سي صالح، الناس كل تقوم بواجبها. اذا كل واحد يرمي في الكره الاخر، باش يجينا وقت قريبه نتاع الموسم الجاي راك ماكش باش تلقى وين باش تلعب. soyez sûrs ماكش باش تلقى. راهي الكاف عامله علينا مزية، راهو تخليك تلعب في رادس، ولا رانا نلعبوا في الشقيقة ليبيا ولا الجزائر ولا مصر ولا المغرب، ويا فضيحتنا بالحق ويا فضيحتنا. هنا الان الاوان، اجي نقول لك خويا، المسؤول اللي ما يمليش كرسه، اللي ما يتحركش، تحكي لي على تغيير القوانين، ما نغيرش انا ولا انت يا مكرم تغيير القوانين، هما يتحملوا مسؤوليتهم. انا ماخذ معاك، انا ماخذ كرسي في الوزارة يا مكرم، يلزمني نقوم بواجبي، يلزمني نتحرك. يا صاحبي. رئيس الجمهوريه، شوف ايش قلت انت، شوف ايش قلت يا مكرم، ما كنتش قلت انت، شوف ايش قلت السيد رئيس الجمهور قال لنا مغيروا القوانين. مالا؟ هي انا باش نغيرها القوانين؟ إيه ومش وزارة الشباب والرياضه، مجلس النواب هو يغير القوانين، راهو مش ايه مسؤول بالشعب، اطرح له انت يا عم صالح، راني عندنا حط له الملفات قدامه. ملف يخرج وزارة الشباب والرياضة عنده عامين بتاع الكراسي، تو كي خرج يا رسول الله، عامين عامين يا رسول الله، ابنيوا بيهم 600 ستاد في بلاد اخرى. والله صاحبي انا حزين معناها ساعة على الواقع نتاعنا، نشوف التصويره هذيك نتاع المرسى اللي عملت دارت حول العالم، معناها الحالة نتاع ال gazon، ونشوف الحالة نتاع الميادين في المغرب، ونشوف الحالة نتاع الميادين بال qualité وبالشيء اللي ريناه في المغرب. معناها بالصدفة انا خارج من 6 الجمعه، عرضني خالد حسني، بعثوا له استدعاء في المغرب وراوه التيرانات، يقول لي معناها بخلاف ال drainage ثم des appareils معناها يجبدوا الماء تقريبا، باش ما نعطيش معناها حاجة غالطه، يجبدوا 1000 ايترا في الدقيقه. معناها c'est incroyable. معناها البارح في اسبانيا نشوف كي صبت الشتاء. احنا ملاعبنا تغرق في 30 secondes. ايه. نشوف باش تشوف الانجاز نتاع المغاربه، نحن قعدنا في النرجسية الفارغة صاحبي، قداش نقعدوا نعاودوا؟ معناها تعدينا الوقت. يلزمنا نتكلم. لل exécution. لا لا، نحن قداش معناها رد بالك، راهو واحد يقعد يعطي في الرسائل سلبية سلبيه، كان ما نتكلموش تو ما يخليه تزيد تتخذ. لكن وقتاش تعداو l'exécution؟ انت مكرم تقول مش الوزارة وانت تقول رئيس الدولة طلب، يا إيه وين المشكل مال؟ فينا نحن كما قلت انت، معناها انا معطل الدنيا ولا سي صالح ولا هذيك البيروقراطية ساعدنا. مش بيروقراطيه، برشا اوراق برشا، ما فماش، سامحني، ما فماش اراده. وقت تولي فما اراده تولي فما exécution في المشاريع. ما ناش قريناهم صغار architectes و ingénieurs ودنيا وعلماء و intelligentsia، ولادنا des sommités يخطفوهم في فرنسا. تعرف les experts معناها اللي ياخذوهم في المغرب وفي امريكا وفي فرنسا. Les experts توانسه، التونسي يعمل كل شيء، لكن هنا ما نجمش يعمل exécution خاطر القوانين الباليه هذيا مازالت تتعطلوا. يقول لك برا التجهيز، والاخر برا الغادي، والاخر برا l'appel d'offres، والاخر المقاول حتى يكمل. شنو الحكاية هذه؟ الى متى باش نقعدوا هكا؟ حرام حرام. علاش عندنا النرجسية الفارغه؟ علاش معقدين؟ علاش المغرب في ال tourisme وقت اللي وقت بورقيبة الله يرحمهم الكل بعثوا لنا يكونوا في الوزراء نتاعهم، شنو المشكل نحن؟ والله طلبت انا قبيلة عملت تليفون الجمعية نشرف انا عليها في النادي الدولي للاعلام الرياضي، قلت لهم نطلبوا زيارة للمنشات الرياضية نتاع المغرب، خلينا نشوفوا شنو هو السر نتاع الناس هذوما. خلينا نتعلموا. خلينا نتعلموا. ما عنديش complexe انا. علاش complexés ولينا؟ شنو المشكل؟ علاش نحن اقوى مدربين في العالم؟ علاش المدرب يضرب بالكف وما يستعرفش اللي هو غلط وما يمشيش يعمل recyclage وما يمشيش يتعلم؟ علاش معناها كي واحد يقولوا له راك غلط؟ شو عدنان، نزيدك حاجه، جبت المغرب، ريت الانجازات تاع المغرب. عملوا ديوان تاع المنشآت الرياضية، عملوا حاجة. راهو وضعنا كارثي، راهو تقدموا علينا. بوركينا فاسو خير منا، الاخرى خير منا، ما نحكيش على المغرب. فين ماشيين؟ بربي فين ماشيين؟ رانا في حالة بربي وين ماشيين يا سي علي؟ راهو نعطيو في صورة على كورتنا وعلى رياضتنا، صورة ما تشرفش تونس اللي هي كانت رائدة في السياسة. من طينة الكبار، يا إلهي، هدف مبكر يشعل الأجواء. يبدو أننا سنتابع مباراة مثيرة وهجومية وفيها العديد من الأهداف. شوف سرعتها، قوتها، دقتها، روعتها، كرة مذهلة.